شيء نحن صرنا prime 9، okay؟ كلكم ب prime 9، بعد ما بتعرفوا تعدوا. يعني 1 2 3 4 5 6 7 8، ما حدا منكم بيعرف يعدها صح، ما حدا. رح فرجيكم اكبر غلطه صارت معي بهذا ال prime ولشو سببت لي، okay؟ انا بعتبر كنت مابيل اكثر انسان بيعرف يعد، okay؟ قعدت انا وياه الكوريا اكثر من مرة، نهار ال répétition، نهار قبل ال prime. رح نشوف تابلو مابيل. با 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 با. ايه عرفت وين. ما عندي هون الكلام. Anyway، قبل ما تروح مابيل ب count، هو عندها بس 5 6 7 8 تركض من محل لمحل. Deal؟ مابيل ما ركضت من محل لمحل، تاخروا كل الرقصين، بس تاخروا كل الرقصين ما قدروا ينطوا، تغلبطت كل الرقصة. يعني انا واجبي كونوا راقصيني على القد معكم، بس انتم واجبكم كمان تعرفوا بالضبط كل ثانية شو عم تعملوا على المسرح. Okay؟ فمشان هيك رح بلش. ماشيين على الطريقة؟ ماشيين على الأرض. اكيد هن وقفوا. نزلت على الأرض. نزلت، كنت لازم تنزلي على قبل، يعني هو على الان لازم déjà كان ينط، انت على 5 6 7 8 نزلتي، فهو اذا كان في ثانية ما نط صح كان اجى فيك، كنتوا وقعتوا اثنيناتكم على المسرح. هيدا اللي نط بالوسط. Exactly. And هيدا الشيء عدناه 4 مرات قبل ال prime. Deal؟ That's why بدي اشتغل هيدا الشيء. كل واحد please ياخذ ورقة. من هون؟ 4 8. 4 8، يلا. لكن حطوا لي 4 8 فوق، حطوا حدهم music. خليكم. قد ايه؟ 10. 10. يعني كام؟ 10. 10 8. 10 8. لوين انتهيتنا؟ حتى ما تتغلغل. حتى ما تتغلغل فيك. Okay. في مزيكا. بس. Guys، ليكو تقسيمة كثير بتشبه بعضهم، 6 بالاول 6 بالاخر، 10 ب10، موسيقى مرتين 4، وال refrain مرتين 4. Sorry، هذه عادة بالاغاني انت بتوقع شيء؟ ايه دائما. هلا شوفون لاحظون كلياتهم نفس الشيء، logo mat. يعني اذا تقسيم غنية مش هيك، مش مزبوطه الغنية. دائما في A B C ou bien A B A B A B musique A B musique ou bien A B C musique A B C musique ou bien A musique B C A musique B C. دائما نفس هيدي ال variation. هيدي عندكم A B musique C B musique C A A A B C B C. دغري الايقاع. الايقاع. ما الايقاع سهل. نسيم. 6 et demi de 8. 6 et demi. 6 et demi. 4. 4 8. أول مهدئات. مروان. 8 1. 1 8. 1 على 8. 1 على 8.